يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون بسكوت الزبدة بنكهة الفانيلا والشوكولاتة، وإن شاء الله اليوم رح أعمله بأبسط وأسهل طريقة. تابعوا معي الفيديو للأخير وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحتاج الزبدة، طبعا الزبدة اللي أنا استخدمتها هون هي زبدة باردة، ورح نحتاج بالوصفة 250 جرام من الزبدة، ولازم تكون عنا غير مملحة. رح نحتاج بالوصفة كاس ونص من السكر، طبعا لازم يكون سكر بودرة. هلا هون رح استخدم المشبك ورح اخفق الزبدة والسكر كثير منيح. مدة الخفق عندي هون رح تكون اقل شيء 3 دقائق. لازم تكون عنا الزبدة كريمية، طبعا هذا شرط اساسي حتى يكون معنا البسكوت هش، انه الزبدة والسكر ينخفقوا كثير منيح. هون انا بكل مرحلة من الخفق كنت انزل الاطراف وارجع اخفقهم. زي ما حكيت لكم هون مدة الخفق عندي كانت 3 دقائق متواصلة تقريبا. هون أنا وقفت الماكنة 3 مرات، كنت أنزل الأطراف وأرجع أخفقها مرة ثانية. هيك عندي القوام كثير ممتاز. هلا هون رح أنزل البيض. بالنسبة للبيض هون رح نحتاج حبتين من البيض، أكيد مع البيض هون رح نحتاج الفانيلا، ورح نحتاج كمان صفار بيضة. طبعا مجموع البيض رح يكون عنا بيضتين بالإضافة لصفار بيض. صفار البيض بيعطي هشاشة للبسكوت. بنرجع بننزل الأطراف هون وبرجع بخفقهم مرة ثانية. هاي الخطوة كثير مهمة وضرورية. في حال مش متوفرة عندكم العجانة أكيد ممكن تستخدموا خفاق الكيك الكهرباء. هيك عندي الخليط جاهز. هلا هون رح أنزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 3 كاسات ونص من الطحين. ممكن تستخدموا أي نوع طحين أنتو بدكم إياه. أنا هون استخدمت طحين متعدد الاستعمالات. ورح نحتاج كمان من المكونات النشا، نص كاس من النشا. النشا اللي أنا استخدمته هون هو نشا الذرة. طبعا النشا بيعطي هشاشة للعجينة وبيعطي قرمشة. نص كاس الطحين هون رح أنزله على مراحل حسب حاجة العجينة. طبعا عندي العجينة هون احتاجت نص الكاس. هون رح أستخدم أداة التقليب ورح أقلبهم كثير منيح مع بعض حتى تتجانس عندي كل المكونات. الأفضل دائما إنه نخلي معلقتين طحين على جنب وننزلهم آخر إشي حسب حاجة العجينة. كيف بنعرف إنه العجينة بدها كمان طحين؟ إنها ما تكون بتلزق على الإيد. هون كانت تلزق معي شوي، رجعت حطيت كمية الطحين اللي ضلت وقلبتهم. رح نحتاج كمان هون بالوصفة ربع كاس من الحليب السائل البارد. نستخدم هون الحليب حتى تكون معنا العجينة لينة، يعني لما نيجي ننزلها من الكيس ما تغلبنا. رح أورجيكم هون قوام العجينة. أهم شيء إن العجينة ما تلزق في إيدكم، ولازم تكون عنا أكيد لينة. هيك عندي العجينة تمام. بالنسبة لطريقة التشكيل هون أنا رح أستخدم كيس الحلواني من ماركة ويلتون. لازم يكون عنا الكيس ثقيل حتى إنه ما يتشقق معنا. ورح أستخدم القمع اللي بيجي مثل قمع بلح الشام. رح أنزل هون كمية. طبعا العجين هون أنا ما تركتها ترتاح، على طول اشتغلت فيها. طريقة التشكيل هون كثير بسيطة. الصينية هون أنا ما دهنتها بأي إشي، يعني الزبدة الموجودة في العجينة بتكفي. ممكن تشكلوا بالطريقة اللي انتو بدكم إياها. طبعا هاي أبسط طريقة للتشكيل. بالنسبة للكمية عملت عندي 4 صواني من هذا المقاس. رح أحكي هون عن الخبز. بالنسبة للخبز رح يكون عنا على درجة حرارة 170. في البداية رح يكون عنا من تحت. أهم شيء إنه ما تخلوها تاخذ معكم لون من تحت، لأنه لما تيجي تشغلوا الشواية من فوق على طول بتاخذ معنا لون. فالأفضل إنه أول ما تستوي معنا الحبات على طول نشغل الشواية من فوق. طبعا الصينية ما بنحطها فوق الفرن. الزبدة هون رح تذوب معنا لما نيجي ندخلها الفرن، فالأفضل ندخلها الثلاجة مدة 5 دقائق بعديها ندخلها الفرن. بالنسبة لبسكوت الزبدة على نكهة الشوكولاتة رح نحتاج نفس المكونات: 250 جرام من الزبدة، كاس ونص من السكر البودرة. رح أخفقهم كثير منيح مع بعض. مدة الخفق عندي هون رح تكون 3 دقائق. طبعا لازم ننزل الأطراف. رح نحتاج هون حبتين من البيض بالإضافة إلى صفار بيضة واحدة. وما ننسى أكيد الفانيلا، مكون كثير مهم. بخفقهم حتى تتجانس عندي كل المكونات. بعديها هون رح أنزل الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 3 كاسات من الطحين، ولازم ندخل الطحين. ورح نحتاج كمان هون من المكونات النشا
زي ما حكيت لكم النشا كثير ضروري، استخدمت هون نشا الذرة. وراح نحتاج نص كاس من الكاكاو، طبعا الكاكاو الآن استخدمته هو كاكاو غير محلى ولازم ننخله. آخر إشي هون راح أحط 4 معلقة صغيرة من الملح، بقلبهم مع بعض كثير منيح. بعديها هون راح أنزل ربع كاس من الحليب السائل البارد، بخفقهم حتى تتجانس عندي كل المكونات، بنزلهم في كيس الحلواني وببلش أشكل فيه. بالنسبة هون لطريقة التشكيل كثير بسيطة، استخدمت هون نفس القمع، راح أعملهم في الطول. والصواني هون كمان أنا ما دهنتها لا بزبدة ولا بإشي، اكتفيت بالزبدة الموجودة بالخليط نفسه. طبعا الكمية عملت عندي نفس الكمية. الصواني بدخلها الثلاجة قبل ما أدخلها الفرن. الفرن عندنا راح يكون على درجة حرارة 170 من تحت. طبعا المدة لازم تحسبوا المدة اللي أخذها معكم بسكوت على الفانيلا، وتطبقوا نفس المدة على بسكوت الشوكولاتة. هون أنا بترك البسكوت شوي يبرد بالصينية، بعديها بحطه بطبق التقديم. هاي وصفتنا لليوم، وصفة جدا بسيطة وبنفس الوقت كثير سهلة. بتمنى كثير إنها تعجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.